بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد في التكيت الرفاعية للسيد والسيد هاشم السيد أحمد الرفاعي. ونرحب بالتشكيلة الحلوة الدكتور أحمد رمضان الفياض الجيوزاوي عميد بالشريعة. خليك تشمل عرف نفسك. هذا اسمك شمري والله بالضفيري قصدي بو نايف منواف السيد محمد نور السبسبي الرفاعي الدملخي المداح النبوي السيد عقيل السيد عبد الله السيد أحمد الرفاعي بن عمنا والسيد شهباز والسيد ذو الفقار الباكستاني النوراني والششتي العبد الفقير إلى الله خالد السيد اليوسف الرفاعي مريد للطريقة الرفاعية. تعال سيدي بسألك سؤال. لا انت عصرت ابو يعقوب، شنو عجبك بالصوفية؟ شنو عجبك بيها؟ والله والنعم ابو يعقوب. شنو عجبك بالمتصوفين؟ الصدق والأمانة والشهامة والكرم. الله الله الله. سيد يوسف الرفاعي معروف. الله الله الله. غني عن التعريف. الله يرحمه. ورجل أصيل. أصيل صحيح. شكرا سيدي. وعاصر الكويت من الخمسينات وورا. شيخ أحمد جابر عبد الله الثاني. نعم والله وسد الجنة يا رب. سعد العبد الله أحمد جابر. الله يرحمه. ويخلي عياله. إي والله آمين. قاعد نتذكر أيام الصوفية وأيام السيد يوسف الرفاعية. باعتبارك اخر واحد اخذ الطريقه الرفاعيه من السيد يوسف الرفاعيه. نعم. ماذا عجبتك؟ افسخ النظار عشان اشوف عيونك الحلوه. ما عجبك في هالمريدين؟ منو هالمريدين؟ واحد منهم يعجبك؟ لا يعني حتى الدكتور ايدك احب. ايوه ولد دكتور بلع ونوم وحمام. شنو تبلعون؟ تبي يعني مريدين يكونون حبيبي ناس عندها فلوس تشحت وتنام. الله. وانت شنو جهودك مع الصوفية؟ انا عادي اعطيهم الو يا رب. ما هي اورادك اليومية؟ عليكم السلام ورحمة الله. قول سلام. مدد مدد. وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الاوراد اليوم 10 شعبان 1445 موافق 20 2 فبراير 2024. يا جليل ألف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ألف. لأبو حامد الغزالي صاحب كتاب إحياء علوم الدين. صل على الحبيب السلام. القاهر العزيز القاهر العزيز القاهر العزيز القاهر العزيز القاهر العزيز. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم قل ما شاء الله. قل ما شاء الله. قل ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك وعظم وشرف على سيدنا ومولانا وشفيعنا وطبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وذاته وصفاته وجميع الأنبياء كما صلت عليه الملائكة. يا جليل يا جليل يا جليل يا صحو يا جليل يا جليل يا جليل. الملائكة تفرح فيكم كالواد يقول يا جليل يا جليل يا جليل. جليل يا جليل جل في علاك.